بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفو كومون كريي واحد لو كونت اي ار باش نقدروا نديرو دي زاشا على الموقع. ندخلو لو سيت نديرو www.ir.com. نمشيو للبروفيل. انا عندي هذيك لتحت حيت هذا نافيغاتور جوجل كروم. يقدر يكون عندكم الفوق نتوما شوفوا كونت ولا بروفيل. ديك الساعه ندخلوا ل سيني ان كرييت اكونت. دابا هو عطاني بلونغلي. لافونتاج ديال التليفون هو انه كيترادوي اوتوماتيكمون. دابا هو رجعو بالفرنسي. دونك في هاد لاباج نهبطوا لتحت بويسكو اون ني با ديجا كليون. دونك كريي مون كونت. غندخلو واحد النيميرو التليفون حيت غادي يجينا واحد الاس ام اس فيه pour valider le compte. نديرو واحد لادريس ايميل ديالنا. هذه هي اللي غتكون بحال لوغين باش ندخلو. انا ندير واحد لادريس اخرى. فوالا نديرو فرونسي pour confirmer suivant. هنا غندخلو لو مود باس اللي غادي نستعملوه pour لاكسي لو كونت ديالنا. من الاحسن نقيدوه باش يبقى عندنا مسجل. نكليكيو على نكوشيو هذيك لاكاز جو ديكلار افوار 18 ans بليس. من بعد نكوشيو عاوتاني هذاك لا فيريفيكاسيون ديال الروبو سي با روبو. نديرو كريو مون كونت. اون فوا فاليدي يجيك واحد الميساج بار اس ام اس فيه واحد الكود ديال 6 شيفر. غندخلو هذاك الكود. هاد الكود هذا بارفوا كيجي في البلاص و بارفوا كيتعطل. الا تعطل نقدروا نعاودو من بعد لوبيراسيون. دونك فوالا هنايا كيقول لك هاي كليون دوبوي le 1 février 2021. دونك هادي يلاه تكريا لو كونت. نشوف هذاك الميساج. هو جانا الميساج الاول كيقول لنا your account is created le 1 2 يعني le 1 2 2021. نقدروا نهبطوا لتحت ونكليكيو على هاد لي بريفيرونس على اليمين هذيك باش نبدلوا اللغه ونبدلوا الدوله بلد. دونك اون فا كريي بعدا بلد المغرب ماروك. فوالا هذا القوانين المغرب موروكو. انسويت نختار هو الاخر. لا ديفيز جات اوتوماتيكمون فوا كريينا المغرب درنا المغرب. لا ديفيز جات ام ا دي كورنسي هي لا ديفيز. دونك نسجل سيف. فوالا دونك هنا نولي نشوف هادوك لي بريفيرونس. اون فوا ملي سجلت غادي نلاحظوا بلي لو موين دو ترونسبور تبدل. هذاك لا ميثود دو ليفريزون جا دي اش ال و لي ميثود دو بايمون عندنا ماستر كارد و عندنا فيزا انترناسيونال و عندنا اون اوتر. المهم حنا لي بلوز امبورطون هو هذا سيرتو ماستر كارد و فيزا انترناسيونال. هنايا كيبان لنا لو منو ديالنا لو بروفيل ديالنا. هنا فين نبدلو لي بريفيرونس نشوفو لي كوموند ديالنا لي ريكومبونس. هنا في الكونت ديالنا هنايا نقدروا نديرو نزيدو ندخلو لي زادريس لادريس ليفريزون لادريس الفاكتوراسيون. حيت تقدر مثلا نتايا تقدر تكون سي با لا ميم ادريس. تقدر نتا مثلا تكون في المغرب و مثلا تبغي تليفري بور لا فرانس مثلا ولا شي بلاصه اخرى. لا تقدر ديرها ماشي مشكل. انت تخلص وانت دير لاشا وتليفري في اون اوتر ادريس.
انا ديجا درتها مع واحد السيد في فرنسا. دونك لي مويان دو بايمون باش تقدر تدخل لاكارت تقدر تدخلها دابا، ولكن تقدر عاوتاني حتى من دير لا بروميير كوموند تدخلها، يعني غادي يطلب لك لي دوني ديال لاكارت، لي نيميرو ديالها و لو تيتور ديالها يعني مولاها، واحد لو كود كيكون في الدار ديالها فيه تخوا شيفر. اون فوا تدخل لاكارت و دير لا بروميير كوموند دوزها، غيبقى عاقل على دوك لي دوني ديال لو بايمون ويبقى مسجلهم. دونك فوالا ماركي كاين ادريس ديفريزون، كاين ادريس فاكتوراسيون. دونك سي فاسيل، نزيدو غير لي شون ديالنا نعمروهم، لي زادريس، لا فيل، لو كود بوستال و ان نيميرو تاع تليفون فاليد. يقدر مثلا ندير لك ان دوزيام نيميرو تليفون، يقدر مثلا انت باغي تليفري لواحد شي واحد وما دير هذاك النمره ديال داك السيد اللي غتليفري له. سيبوزون مثلا نتايا درت واحد لا كوموند، نتايا درتها انت خلصتها و دير لادريس فاكتوراسيون ديالك بيان سور، ولكن لادريس دو ليفريزون تقدر دير اون اوتر، دير شي واحد اخر ودير التليفون ديالو، غادي يكون ديفيرون على التليفون ديالك. دونك هنايا كاين دي زانونس الانسان يقراهم مزيان، و بارفو كيكونوا دي ريدكسيون دي بروموسيون، الانسان زعما يقدر يستافد منهم مزيان. فوالا جيسبر تكون هاد لا فيديو في المستوى. دونك الا كان شي تساؤلات ولا شي حاجه، يعني دي كيسيون ولا مرحبا، vous pouvez les laisser في les commentaires ونجاوب عليهم على قدر المستطاع ان شاء الله. وانا مويان دو بايمون تقدر تدخل هنا، ولكن من الاحسن يعني حتى من دوز لا كوموند الاولى وديرها. بالنسبه لاكارت بونكير كاين واحد لاكارت اللي كيعطيوها، تمشي مثلا عندي البنك الشعبي، كتمشي للبنك الشعبي كتقول له عطيني واحد لاكارت باش نبقى نخلص في لي بايمون لي زاشا انترناسيونال، غادي يعطيك. هي فيها اون دوطاسيون ديال 15000 درهم انويل، هادي بور لي زاشا انترناسيونال. وبالنسبه لي زاشا ناسيونال تقدر تشري حتى يعني في المغرب بالانترنت، وعندك واحد لا دوطاسيون ديال 5 ملايين 50,000 درهم. بيان سور خاص لو كونت ديالك يكون ابروفيزيون، يكون فيه الفلوس باش تقدر تستعمل هذا. وان افونتاج بالنسبه لي كارت، يعني عندهم دي زابليكاسيون، يعني لي بنك عندهم دي زابليكاسيون تقدر تاكتيفي لا كارت غير بور لو بايمون، يعني تاكتيفيها واحد لو مومون دوز لو بايمون ولا تحيدها تولي ديزاكتيفيها. فوالا جيسبر تكون هاد لا فيديو جاوبت على دي كيسيون ديالكم. الى الملتقى ان شاء الله.